السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة مراد على اليوتيوب. اليوم حبيت نجيب لكم ou bien جبت لكم في الفيديو هذا شرح لطريقة التسجيل في موقع الجامعة الليلية UFC لولاية عنابة. طبعا اللي شفت الكثير من الناس راهم حابين يسجلوا في الجامعة هذه من أجل مزاولة الدراسة ou bien يديروا un diplôme agréé par l'État. أول حاجة كالعادة مرحبا بكم في la page تاعي sur فيسبوك اللي هي مراد تك كما تشوفوا فيها أسفل الشاشة www.facebook.com/moradtech.youtube. Donc اول حاجة نديروها نروحوا موقع google.com والا ونكتبوا plutôt jesco.ufc.dz والا تروحوا l'adresse directement وتكتبوها www.jesco.ufc.dz كما تشوفوا فيها اسفل الشاشة. لكان عندكم متصفح سفاري والا على le système d'exploitation برنامج تشغيل ماكينتوش ال Mac OS Yosemite والا Mavericks والا ال Mountain Lion، لازم تعلموا بلي le site ما يمشي لكمش، pardon، يمشي uniquement مع الفايرفوكس الى الكروم. Donc j'étais obligé اني نستخدم اليوم فايرفوكس. Donc هاو le site كيما يجيكم جامعه التكوين المتواصل. Plutôt سمحوا لي قبيلة قلت لكم uniquement ولاية عنابه، راني غلطت. Le site هذا c'est un site web général، معناها جميع الولايات في التراب الوطني الجزائري. اول حاجة نديروها نخيروا هنايا النوع، عندك préparatoire، عندكم graduation، enseignement à distance هنا التكوين عن بعد، عندكم هنايا GEPC graduation enseignement présentiel. Généralement les branches الملاح اللي كاينين اكزيستيو هما في ال GEP، la graduation enseignement présentiel. نخيرو GEP، نخيرو المركز اللي هو على سبيل المثال ولاية عنابه. الشعبة نخيروا الشعبة، عندكم technique bancaire et monétaire، droit immobilier والا anglais technique. نخيروا على سبيل المثال technique bancaire et monétaire. هنا تكتبوا لهم la boîte email تاعكم. راني حليت boîte email جديدة spéciale ليكم انتوما moradtechlumia@outlook.com. J'espère bien بركة تمشي la boîte هذيا. Donc j'essaie نحل la boîte الاخرى جيميل، encore نجربوا هذه 9 Z A 7 J. Les trucs هذوما حاولوا تكتبوهم en majuscule ونديروا له تسجيل. Donc l'email déjà utilisé يقول لي. Donc نجرب la boîte email تاعي الاخرى اللي هي مراد تك لوميا VB 9 TW تسجيل. Très bien، la boîte هذيك ما راهيش utilisée. كيما تكملوا وتحطوا les codes، ال code هذا كيما نعطيت لكم وتكليكيو على عملية التسجيل، يجيكم direct email في la boîte email تاعكم اللي خيرتوها. نروحوا la boîte email اوتلوك، نروحوا لل spam والى junk ب l'anglais، راكم تلقاوه في ال junk ولا في ال spam généralement، و parfois تلقاوه في ال inbox عادي. كيما هنا جاني في ال inbox تاعي عادي. نروحوا ال université هذيا l'email ونديروا له en cliquant ici. Comme انا كيما راكم تشوفوا خدمت ب deux pilotes فايرفوكس وسافاري، نجي directement لهديه هنايا وندير له copier ونروح نحطوا les codes وندير له coller. انتم juste تكليكيو على هذه، cliquez ici برك، دوك يتحل لكم le lien في une nouvelle fenêtre وتجيكم directement كيما راكم تشوفوها دركا. Donc copier le lien et coller، c'est bon. هذه la page راهي délicate، معناها une fois تكليكيو على هذه ماذا بكم ما تخرجوش منها حتى نتعمروا اللقب بالفرنسيه، اللقب بالعربية، الاسم بالفرنسي، اسم بالعربية، تاريخ الميلاد إلى آخره، الولاية، البلدية، بلدية الميلاد، الجنسية plutôt الجنس، المهنة، الحالة العائلية، numéro téléphone تاعكم، كلش. حاولوا تعمروا la page هذه كاملة. المستوى الدراسي تاعكم، est-ce que دخلتوا بال bac troisième année AS، عندكم attestation تاع l'ONEF في التكوين عن بعد، عندكم باك في الخارج مش في الجزائر، والا عقبتوا examen officiel spécial UFC، معناها عقبتوا الباك في الجامعة الليلية كما يقولوا تاعنا حنا. Après ما تكملوا العملية هذه وتكملوا تعملوا les informations تاعكم، ديروا عملية تاكيد. Une fois ديروا عملية التاكيد هذيك تجيكم page كيما هذه exacte، pardon دخول، تجيكم page كيما هذه. كيما انا جربت ماركيت كبيرات بهلول المراد lettres عنابه par exemple، ورجعت لكم رقم التسجيل. تجيو هنايا ديروا تحميل وتيليشارجيو الواحد تاعكم كيما راكم تشوفوا فيه. هذايا juste un modèle عمرته قبيلة انايا avec des fausses informations، معلومات خاطئه. تجيكم هديه تمبريميوها وتديوها للمركز تاع ال UFC تما sur place، يقول لكم est-ce que كاين espace، كاين بلايص في الشعبة اللي خيرتوها، est-ce que متوفرة ولا لا. ويعطوكم le dossier تاعكم وتماركيو بصورة عاديه. اي تساؤل اخر، مرحبا بكم على page تاعي مراتك www.facebook.com/moratek.youtube. نتمنى لكم امسية سعيده، عيدكم مبروك parce que بقانا 2 jours على العيد. الى اللقاء.